السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ فيديو جديد معكم كيف ما كتشوفوا. المهم انايا غادي نبارطاجي معكم واحد العادة متونه على حقها وطريقها. بديت معكم بعض الصور ايوا صافي، وبديت معكم مقدمه la vidéo. ما تنسونيش من لايكات. المهم غادي نبداو la vidéo على بركة الله. خليكم معايا كيف ما كتشوفوا. بارطاجيت معكم كاع التصاور ديال ديك العادة. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. هنايا هنايا اول حاجة بارطاجيت معكم هاد الطويبله ديال ال goûter. هادي ماشي ديال النهار ديال هاد العادة، لا هادي واحد الطويبله ديال ال goûter كنا درنا كيكة في الايام ديال العيد. ايوا صافي كنت صورتها وقلت علاش لا نبارطاجيش معكم في هاد la vidéo. درنا bouchées هادوك حاجات بالزيتون والزعتر، واحد طباسيط الحلوة، شوية ديال الزازا، les accessoires ديال الطبلة راكم عارفين، واحد الصوانيات اتاي بارد مسوس وبارد حلو. ايوا الطويبله ديالنا اختي كتجي متنوعة على هاد الشكل. كانت جات عندنا واحد السيدة عزيزه وغاليه. ايوا صافي وجدنا على هاد ال goûter هذا كيف ما كتشوفوا. صافي بارطاجيتها معكم. وبالنسبة للعشاء اختي درت هي سباكيتي بالخضر، شوية ديال الجلبانه، فلافل حمراء وخضر، وخلطت معها شوية les pâtes، ثومه، la sauce tomate، وقليت واحد شوية ديال البعوات ونانيم les cigares déjà كنت مصابه معكم، المهم دايرهم في congélateur. صافي هذه هي العشيوه اللي دارت. اللهم اديما نعمه وحفظ من الزوال. ولكن السباكيتي جات معلكه وجات زوينة. ايوا دابا غادي نبدا معكم اختي في اوشين ديال العادة. المهم هنايا خديت بطاطا جلبانه درت يطبخوا في هذيك الالات البخار ديال الضو. هنايا سلقت شوية ديال الرز بسمتي و glacé. المهم سلقتو حيدتو. هنا عندنا اللحم غنمي، الله اكبر يسالي اذا نكمل معكم. صافي البنات كيف ما قلت لكم هنا عندنا اللحم غنمي جبدناه من ال congélateur décongelé. هنايا درت واحد شوية ديال les épinards، داشهم كيتشحر مع شوية الملحة، شوية البصل، شوية الكمون، شوية الزيت. المهم كانوا عندي في congélateur جبدتهم. وصافي غادي نديرهم بواحد الطريقة زوينين كيجيو. وهنا الشاموله ديال اللحم صوباتها ماما، دارت الثومه، دارت هذيك المغزيه ديال اللحم، شوية البصل، شوية الخرقوم بلدي، شوية ديال القزبر، واحد الدومه الزعفران، وشوية ديال القافه. وصافي وغادي تعقد هذاك اللحم يشرب ديك الشامونه، وغادا تزيد عليه قزبر معدنوس، شوية الماء. صافي المهم غادي تخلي داك اللحم في ديك الشامونه حتى يتعقد مزيان. هنا زاد شوية القافه كيف ما قلت لكم. ايوا هنا اختي السنة نصاوب les épinards. صافي من بعد ما تشحى شوية نزلينا. غادي نزيد عليه واحد شوية الماء. ايش غادي نديرلو واحد الطريقة تركيه، غنديرو بالرز كيجي زوين. انا حكيت واحد 3 سنيفات ديال الثومه. صافي غادي نزيد عليه شوية ديال الرز، هذاك الرز اللي déjà سلقت معكم. وصافي غادي نزيد واحد كاس الماء، غادي نخليه يطيب في داك الماء. واحد morceau ديال la sauce tomate. صدقونا الطريقة تركيه وكتجي زوينة بهاد les épinards بالرز كيجيو صراحة من داكشي. صافي هنايا اللحمة عقدناه في ديك الشامونه، خلينا يتعقد، عاد غادي ندوزو نطيبوه. انا حيت الخضرة كلها طايبه، طبخات ليا خيزو، البطاطا، الكاع، courgette، جلبانه، كتبقى اللوبيا ساعة ما كانتش. ايوا صافي وها هما اللحيمات شربوا ديك الشامونه. ماما هي اللي غادي تنصب دير اللحم بالبرقوق، وانا غادي ندير السفه. ايوا ما نحرقش لكم مراحل، المهم كلشي غادي تتابعوا معايا في la vidéo. صراحة جا كلشي زوين، كلشي على حقو وطريقو، كلشي متول هو هذاك. ايوا صافي اختي هنايا خديت شوية ديال الخس مع تنوجد لل salade. هادشي غادي نصابو كيكات، ما عندي فلفله مشوية كانت في congélateur. هنايا شوف هذا الرز كي جا، حبه القط حتى جا زوين. صافي هنا ماما دارت اللحم يطيب غير بشوية ديال الماء باش ما تحرقش لينا ديك الشامونه ولا العطية. دخل مع شوية الطياب، عاد زدت عليه الزيت والبصله وصافي وخلاتو يطيب على خاطره. هنايا البنات غادا نصاوب السفه. بالنسبة للسفه كاين اللي كيدير لها تفويره وحده والثانية صافي. انا اختي دارت التفويره ديال الوالدين، دارت لها 4 تفويرات وعطيتها الخاطر باش تجيني زوينة. وراكم عارفين ملي كيكونوا الضياف ماشي ندير ديك الطاقة ديال ما تصدق ولا ما تصدقش ولا هادي. صافي هنا دارت لها شوية الزيت، دارت لها التفويره الاولى. كنعاود نزيد شوية الملح وشوية الماء، كنزيد الثانية وهي غادا حتى قربوا الناس يجيو داكشي. هذيك التفويره الرابعة هي اللي كنت خليتها. ملي قربوا الناس يجيو قربنا نتعشاو صافي، عاد دات لها شوية ديال السكر glacé وشوية ديال الزبيب صافي، ودارتها تبخاش ومنها حطينا الماكلة. ما بغيتش ندير لها هذيك ديال تفويره وحده، ما فايته دايرها وما صدقاتش ليا، كانت تعجنات. ايوا دارت الطريقة العادية وجات تبارك الله الحبة طلقت اختها، جات زوينة ومفاكه، ودرنا لها الزبدة في الاخير. ايوا هذا ما كان. هذه هي التفويره الاخرى اللي غادي ندير، نزيد لها شوية السكر glacé، شوية الزبدة حيوانية وشوية ديال الزبيب من بعد ما غسلته صافي، ودارتها تبخر. هنايا البرقوق ماما صابت لها لقامه وعسلاتو. هنايا البيض مسلوق. هنايا درنا واحد شوية ديال العزازه حيت كنوجدوا ال goûter وكنوجدوا العشاء. عرفتي من الوحدة وانا فايقه حتى الليل، حتى سالينا وتعشينا ومشاو الناس عاد صافي جلست. ايوا هذا هو ال goûter ديالنا. هذه واحد الحليوه ديال الغرف كيف ما كتشوفوا تيجي فوق من العسل. هذه الحلوة اللي صاوبنا كيك ما شاركتوش معكم، داش فوق منه la sauce chocolat وشوية ديال الكاكاو وكاوكاو. ايوا صافي حطينا عزازه الطبيصه ديال الحلوة. اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. هنا اختي نصاوب الطبسه ديال ال dessert باش يلاه يباد على خاطرو. المهم خديت واحد السويهله يعني البطيخ، كندير لها هاد décoration هكذا كيف ما كتشوفوا. المهم la vidéo موضحة عصو بعصو، انا اختي نبدلو شوية الديكور. هانتوما شوفوا كي جات مزوقه صافي. غادي نخويها من الوسط وصافي. هانتوما كنقطعها هكذا وكندير des morceaux صغار وكندير فيها شطاش، واللي بغا كياكل هكذا. كنعمرها بحال شكل ديال الاناناس، كنعمرها من الوسط، وداك النص الاخر اللي غادي يبقى غادي نقطعو هكذا شكل طولي. هانتوما شفتوا من بعد ما خويتها كاملة عمرتها صافي. جبت هذا ديال فيزاتشي، هذا ديال ال dessert كنحطوه اختي الناس العزاز صافي. درت شوية المشماش، شوية البرقوق، شوية الشهديه. هذا البطيخ هذا تا هو قطعته نص، دارت له décoration كيف ما كتشوفوا، نص دارتو هكذا. في الاول دارت هاد les cure-dents صافي وحيدتهم ودارت فيها شطات صغار. المهم هذا حيدتو على جنب، غادي نديرو يبات شوية ونكمل معكم la vidéo. هنايا la salade عاد فايته دارتها معكم في العيد. المهم بالنسبة لل décoration دارت ليه maïs، دارت ليه ال thon، شوية الخل، شوية الملحة، شوية البزار، مايونيز، بطاطا مايونيز، البابا، خيزور، كاع courgette، الخيار، المهم الجلبانه. هذه هي الطوبله. حطينا هنايا الماء، كيسانه الماء، المناضه صافي. هنا السفه اختي دارت لها شوية قافة، شوية سكر glacé، شوية اللوز مهامش، زوقاتها وقاداتها. عرفتي عييت بالمونتاج اللي وصلت لهنايا، ما ينسانيش من لايكات. هذا اوزدي صوف ب les épinards، وهذه كتكتوكه حلوة بالفلفله جات زوينة شهية. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم حطينا مقبلات. هذا الطبق الثاني الخبز كيف ما كتشوفوا مناضه والماس، وهذا الطبق ديال اللحم بالباقوق والبيض مسلوق جاية سهل. كان هذا هو la vidéo، نتمنى يعجبكم. ما تنسونش من لايكات مع فيديو جديد. bye bye.